باسم نقابة المحامين هنقدم القصيدة دي لكل أب من السادة المحامين اللي موجودين معانا لساعد ابنه أو بنته إن هو يقف على رجله وإن هو يكون في اليوم ده وإن هو يتكرم معانا. وإن كانت لا تكفينا الكلمات فحسبنا نعيما من الحياة أنكم آباؤنا. أنا زينب محمد عوض وهلقي قصيدة بعنوان ما فهمتهوش. ما فهمتهوش غير على كبر، وعرفته لما خلاص كبر كان قصده ايه. بانت ملامح خطته، خبى حنانه في شخطته وبصت عينيه. يا اول الصابرين يا حمال الدموع، بسمع حكاوي ان انا يوم ما اتولدت يوم السبوع ابويا كان بيشوف مكان بين الضلوع علشان انام. بسمع كلام اني انا ايام زمان لما مشيت ركبني فوق ظهره عشان يعمل حصان، وضحكت عجبتني قوي انا ابويا كان ظهره قوي شايل كتير. انا ابويا غير اول بشر معرفش قدامه الكسوف، عاوز يا بابا خد عينيا يا ابني شوف. اول ايدين ابتدت تلعب على شعري، اول ايدين طبطبت تسندلي في ظهري، اول صديق ابتدي احكي له حكاويه ولا عمره مني زهق، اول حنان يتخلق مكتوب على اسمي سبحانه لما وضع الضعف في جسمي ام زوده قوه. وفضلت اكبر واكبر وفضلت اخد سنين وشكلي اتغير، وفضل ابويا ابويا زي ما هو. ايه يعني شعره ابتدى يخف او يبيض؟ صليت معاه الفرض الكتف جنب الكتف، قلدته لما لبست وغلبته انا في الرست لما اتظاهر بالضعف. فجاه السنين بتلف واحتل انا الصوره، وابويا بيسيب مكانه يحمي بالبرواز. ما نسيتش انا ضحكنا وتشجيعنا للكوره، فجاه اللي بيشدنا بقى يمشي بالعكاز. سنه حياتي ايه؟ سنه حياتي ايه؟ انا ابويا ما ضعفش، امال ده مين اللي سندني لما جيت امشي؟ صحيح كتير اتخنقت وقلت متسلط، انا كنت عيل بجد وعقلي متلخبط، ويا دوب يا دوب الزمن كشر لجأت اليه. سنه حياتي ايه؟ كان مهما بتاخر برجع يكون صاحي، ده ما كانش ابويا وبس، ده صاحبي وسلاحي من عمره يشيه وانا لسه بتربى. كل البيبان قفلت وبيبانه بتوربى، ده كاني طول السنين دي بشوف انا بعينيه. سنه حياتي ايه؟ على كتفه ريحني وفي حضنه دفاني، والله والله ما جرحني الا لما قواني، على اسمه سبقني وعلى كدبي صدقني، حذرني انا ياما لسنين تسرقني. دلوقتي انا بتكسف، دلوقتي انا بتكشف، فعلا قصاده صغير مهما عمري كبر، ما فهمتهوش غير على كبر. انا ابويا كان اول جبل مسنود على خيره، رصت هدومه والبدل تسريحته وسريره، اول مواني الامل واخر مواني الصبر، اول سفينه شقى واخر شراع في البحر. شوف شوف كل ما في الامر اني انا اتحطيت بين عشق للتوهان ومعادي جوه البيت، من قلقي لو زعلان ودموعه لما بكيت، من حفظه للقرآن وألف مرة نسيت من إن أكون إنسان ومصاحب العفاريت. كان أبويا دايماً صح، أنا أبويا دايماً صح، كان نظره شايف بعيد. أنا أبويا دايماً صح، رغم الألم والجرح اللي يجيب داغه كمل. وكان تعبان ولما جاله الطوفان شالني على دماغه، ما حطنيش تحت رجله وقال انا نفسي. لما اتحميت يوم في ظله عرفت من نفسي ما حرمش من حاجه الا عشان حاجه، ده في وقت من حاجه علمني 100 حاجه اقدر اقول واختصر الدنيا دي في واحد، عرفته لما كبر واما بقيت واحد. ده الصفر
مهما كبر عمره مكان واحد إلا لما يوم اتسند على وقفة الواحد، وأنا صفر بيه اكتمل بوجوده بقى عشرة. العمر منه اتكسف واتكسفت العشرة، اتفرعنوا سنيني وزماني هوشني. بالراحة يا سنين، بالراحة يا سنين، ده أنا عود طري أخضر، روحي للي حاميني وفرحت بيفكر. شفت الزمن يابا، شفت الزمن يابا قاسي وبيتجبر، ده أنا كنت أموت من الرعب لما تنادي وتكشر وأعمل من السامع واتهادى واتسهوك. الناس بقت يابا أحضانها بتشوك، وكأني لسه بفوق على دنيا قلابة، برجع كمل مزقوق على حافة الغابة. لعرفت أبقى حمل ولا أشبه للديابة، على مين أنا هتسند لو سبتني يابا؟ والله هتكسر، وهقولك إيه أكتر من إن أقول بابا.